السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايبه لكم وصفة كلنا بنحبها كتير. الوصفة النهاردة هي البيتزا. طبعا ما فيش حد مننا ما بيحبش البيتزا، بس انا النهاردة المختلف معايا اني هجيب لكم كل تفاصيل البيتزا اللي هو هتخليكي النهاردة تقومي مش هتبقي في حاجة واقفة قدامك خالص، وهتبقى كلنا محترفين البيتزا. لو انتم مهتمين بالموضوع تعالوا معايا وتابعوا الفيديو للاخر عشان تعرفوا كل التفاصيل، وان شاء الله يا رب يعجبكم. متنسوش لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اول خطوه في وصفتنا النهارده هي طبعا ايه؟ الخميره. بصراحه انا بفضل الخميره اللي هي بتتجاب من المخابز، اللي بيقولوا عليها بالعربي كده بالبلدي الخميره البيره. دي انا بجيبها عباره عن قوالب، ناس كتير عارفاها. بقطعها وبخليها بحجم عين الجمل زي ما انتم شايفين كده. مش عارفه واضحه لكم ولا لا. وطبعا يعني كل قطعه من دول يعني انا بستخدم بصراحه موازين الدقيق في العجينه بتاعتي النهارده بالمج زي ده كده، واللي هو المج اللي بنشرب فيه الشاي العادي. تمام. فانا بستخدم لكل 3 كوبايات من الدقيق المج دوت، بستخدم معاهم قطعه واحده وبقطعها كده اهوت بالشكل ده وكورها، احطها في اكياس او قوالب واحطها في الفريزر عندي واطلعها عند الاستخدام. قبل ما تستخدميها المفروض ان انتي تطلعيها قبلها بوقت علشان تبقى طريه معاكي شويه. واول ما نطلعها خلاص وابتدت تفكت معايا زي كده اهوت، شايفين؟ بصوا يعني انا لو دوست على فيها هتلاقيها طريه تاني معايا زي ما كنت جايبها بالظبط. تمام. اول حاجه بعملها اني انا بحط لها يعني معلقتين او 3 سكر. زي ما انتوا شايفين معايا كده لما تفكي معايا بالطريقه دي كده. تمام. وبعد كده بضيف عليها حاجه بسيطه جدا، ميه دافيه، عشان الميه سخنه جدا هتموت العجينه، والميه البارده جدا برضو هتبوظ الخميره، اقصد هتبوظ لنا الخميره. حاجه بسيطه جدا زي ما انتم شايفين كده. ممكن بدل الميه الدافيه دي بستخدم لبن او ميه على لبن. خطوه الدقيق، حبه الدقيق دولت على الخميره كده لوحدها، علشان ده بيعمل زي تدفئه اكتر للخميره، فبيساعدها ان هي بقى تخمر معاكي اكتر وترفع لك العجين. يعني ممكن ترفع لك كميات كبيره كمان من العجين ده وتديكي نتائج هايله يعني. طبعا انا مش عايزاها تخينه قوي كده، سنه بسيطه كمان كده بالميه، بس بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده كده. عايزاها تبقى بالقوام ده مش عايزه اي تكتلات يعني. بس خلاص احنا وصلناها للقوام ده كده. بسيبها بقى في مكان دافي كده بغطي وهرجع لها بعدين. دلوقتي انا جهزت كميه الدقيق اللي انا هستخدمها. زي ما قلت لكم كل واحد حسب الكميه اللي يحتاجها. انا هنا يعني هعمل كميه كبيره شويه، يعني تقريبا انا عملت زي ما قلت لكم بعمل المج يعني في حدود يعني 12 مج دول كده بالظبط على 4 قطع الخميره اللي وريتهم لكم. المكونات بقى اللي هحطها في الدقيق نفسه، بحط زي كده نص معلقه كمون، عشان انا بحب انكه العجينه بتاعت البيتزا نفسها. واحط حاجه بسيطه جدا قرفه تدي طعم جميل جدا في المخبوزات. بحط طبعا على كل 3 يعني المفروض كل كوبايتين بنحط لهم معلقه سكر، فده عشان استخدمت كميه في الخميره نفسها، فهحط هنا لكل 3 يعني معلقه سكر كبيره زي دي كده، اللي هي زي معلقه الطعام. الخطوه اللي بعد كده بنحط كمان معايا زيت. احط لكل كوبايتين بقى معلقتين زيت. ممكن انا دلوقتي اشوف حسب احتياجي عشان العجينه تبقى لامه معايا.
وطبعا الملح طبعا بيتحط كمان مهم جدا في المخبوزات بتاعتي برضو. لكل 3 كوبايات يعني نص معلقة ملح كده. هبدأ بقى بعد كده الخطوة بتاعتي اني انا المكونات ديت ببتدي ان انا بامكنهم في بعض كده لحد ما ايه خلطت المكونات اللي انا حطيتها كلها في الدقيق. ودلوقتي زي ما طبعا عرفتكم ان انا جهزت الخميره قبلها، وبصوا بيبقى شكلها كده، شايفين بالمنظر ده كده اهو. هنبدا بقى ننزلها على الدقيق بتاعي. طبعا نعمل برضو نفس الخطوه، اني انا هفرك الدقيق مع الخميره كده، بحيث ان انا كل جزء في الدقيق يبقى اتمكن من ايه الخميره بتاعتي. ابتدي بقى ايه هزود الميه بتاعتي، وبرضو الميه اللي هحطها في العجينه نفسها لازم تبقى دافيه، ما تبقاش ولا هي ساقعه ولا هي سخنه جدا. هبتدي احط الميه زي ما انتم شايفين كده اهو، الميه الدافيه بتاعتي. طبعا ما نحطش كتير، شويه بشويه. هي الميه مش معيار محدد، ليه؟ لاني انا في انواع من الدقيق طبعا الملحوظه ان انتوا الدقيق اللي تستخدموه يكون متعدد الاستخدامات علشان يطلع معاكم نتائج كويسه. انا بحط الميه حسب ما انا شايفه العجينه قدامي، وهتشوفوا المفروض يعني هيوصل ملمسها ازاي عشان تقدروا تقيموا كميه الميه اللي انتوا هتحتاجوها. دلوقتي بعد ما خلاص انا عجنتها، وده القوام اللي المفروض العجينه تكون فيه. بصوا كده بالمنظر ده، شايفين كده، اللي هي جامده قوي ولا هي سايبه. بقعد الم فيها كده زي ما انتوا شايفين بالمنظر ده. وانا هنا بطنتها، رشيت عليها حبه زيت من فوق ومن تحت كده. ليه؟ عشان العجينه هتدفى. دلوقتي هغطيها وهحطها في مكان دافي. الزيت يسخن على النار، حط له كيلو طماطم معصور مصفي، حطيت له ملح، فلفل، كمون، بابريكا، كاري، وبحط بودرة ثوم، بودرة بصل، حطيت ورق لورا مطحون وزعتر مطحون. والاساسي والتركه بقى معايا معلقتين خل ومعلقتين سكر. بضيف هنا معلقتين زيت زيتون بيدوا طعم حلو للبيتزا. اجهز مكونات البيتزا اللي هستخدمها النهارده. معايا هنا سوسيس مقطعه حلقات، واحط له ملح وفلفل بسيط لان هو جاي متنكه جاهز، وهقلبه على النار لحد ما ياخد لون كده محمر بسيط ويجهز معايا. وابتدي بعد كده اشوف احط مكونات ايه تاني معايا في البيتزا. وديت الصلصه بتاعتنا اللي هي بتاعت البيتزا. بعد ما خلصناها خلاص بتبقى بالقوام دوت، تمام. ومعايا هنا بقى بالنسبه للحشوه، طبعا هي دي حشوه، يعني الحشوه ديت حسب كل ما واحد يعني حابب، يعني انت يعني الامكانيات اللي عندك المتوفره واللي انت نفسك تحطيه. يعني انا هنا معايا هو يعني اساسي، بس في ناس ما بتحبوش ساعات، فبس ممكن تحطي حاجه بسيطه منه. معايا هنا زيتون مقطع طبعا شرايح اسود واخضر، عايزه ده لوحده ده لوحده مفيش مشكله. معايا هنا انا مقطعه فلفل، ده فلفل رومي، وبقطعه لازم تبقى شرايح كده رفيعه بالمنظر ده كده، تمام. ليه؟ عشان تبقى مش كبيره قوي في البيتزايه فتقع منها وتبقى مش حلوه، يعني مش ظريفه. معايا هنا ده انا بجيبه على بعضه، في كذا نوع، في جبنه جوتا وشيدر وموتزاريلا، يعني انت ممكن عايزه تعملي كل نوع لوحده مفيش مشكله. انا دوت بحب اجيبه كده، بيعجبني جدا في البيتزات، بيبقى ميكس جبن على بعضها، بيبقى جميل جدا. ومعايا هنا دوت جبنه رومي، انا بجيبها يعني قطع، فببشرها بعد كده بضربها في الكبه عندي، بتبقى بالمنظر ده كده، تمام. وعندي هنا جبنه سوري طماطم بقطعها بالمنظر ده، في بتتقطع برضو شرايح زي ما احنا مقطعين فلفل كده، بس انا بحبها بالتقطيعه دي كده، تمام. وتقدري بقى تحطي بقى معاكي في الحشوه مثلا اي نوع من انواع اللحوم، مشروم، فراخ،
تعمليها طريقة الشاورما، هبقى اعملها لكم في مرة تانية. بس انا النهاردة معايا اخترت ان انا اعملها بالسوسيس. طبعا هو بيتقطع بالمنظر ده زي ما قلت لكم، وبيتشوح على النار مع شوية فلفل وملح زي ما عملنا معاكم. يعني يا دوبك بس تشويح كده ياخد لون خفيف كده اهو، لانه هيكمل تسويه ومع البيتزا لما بنيجي نحطه على وشها وكده. تمام. فانا بقطعه برضو تبقى التقطيعه كده اهو. لو انتوا هتستخدموا برضو زي كده اهو سوسيس. تمام. الحشوه ديت هو الاساسي فيها الصلصه بتاعتنا دي اللي هي صلصه البيتزا. تمام. بالتركات بتاعتها زي ما قلت لكم، والزيتون برضو دوت يعني اللي مش حابب يحط حاجات بسيطه منه، والفلفل والجبن بتاعتنا اللي هي موتزاريلا او رومي او شيدر المتوفر عندي. فهي ديت المكونات بتاعتي. ومعايا هنا طبعا الزيت دوت انا جايباه علشان خاطر ايه بدهن بيه الصواني بتاعتي زي ما هوريكم دلوقتي قبل ما احط العجينه بتاعت البيتزا بتاعتي. دلوقتي هجيب العجينه بعد ما خمرت معانا وهنشوفها بقت ازاي وهنعملها ازاي. العجينه بقت بالمنظر ده كده بعد ما خمرت. طبعا انا يعني عملتها اجزاء، يعني انا اخدت القطعه دي كده بفردها زي ما انتم شايفين، نحط لها دي عشان تسهل لي وانا بفردها. يعني بتقطعيها على حسب انتي الصينيه اللي عندك. انا هستخدم معايا صينيه بالحجم ده كده طبعا زي ما عرفتكم. نفرد بقى العجينه بتاعتي. التركه بقى والسر دوت في النقطه دي كمان، ان انتي لما تفردي العجينه ما بتضغطيش عليها جامد، يعني انتي بس كده بخفه كده بتفردي العجينه بتاعتك، وبتحاولي ان انتي تخلي المقاس والحجم والشكل بتاعها على نفس شكل الصينيه بتاعتك. تمام كده. العجينه بتاعتي الجزء اللي انا خدته ده بعد ما انا فردت بدأت ضغطه خفيفه بقى في النص كده، خفيفه جدا يعني عشان ما تهبطيش، عشان ما تبقاش عاليه من النص جامد. في بيعملوا اللي هو مثلا خطوه ان انتي تغرزي بالشوكه كده في النص، بس انا بصراحه مش بحب الخطوه دي قوي. انا احبها البيتزا يعني ما تبقاش رفيعه جدا، يعني عشان كده بعمل خطوه اني انا بضغط في النص بحيث اللي في المستوى في النص كده بيبقى اقل من الجناب، وتحاولي ان انت تعملي كده اهو كده، تعملي لها زي حرف كده اهي. شايفين معايا كده؟ دي خطوه كمان برضو ديت انتوا لو حابين تعملوها، انا بصراحه بعملها بس مش على طول يعني. نوع من انواع البيتزات كمان، يعني ان انتي الحرف ده بعد ما بنعمل كده بيتفرد وبتحشي بمستواه كله كده الجبن، وتقفلي تاني وتعملي نفس الخطوه دي كده اهو. فاهميني؟ وفي النص بقى هنا اهو بتحطي برضو ايه الصلصه بتاعتك والحشوات بتاعتك. دلوقتي بقى هنجيب الصلصه بتاعتنا اللي كده. طبعا مش بنحط كتير جدا، يعني انا بوزعها كده بالمنظر ده كده، يعني ما بتحاوليش ان هي تدخل جوه العجينه من ورا كده بحيث ان هي تنزل من تحت خالص، لا يعني انت بس الحرف ده كده يا دوبك بس بتمر عليه كده اهو كده بس يبقى هو متلون معانا. لكن انا التركيز كله بيكون معايا في البيتزا في النص كده. انا هنا كده تمام. الصلصه بتاعتي متبقاش اكتر من كده. تمام كده خلاص. هبدأ بقى احط الحشوات. بحط هنا معايا الاول هنا الطماطم، اوزعها بالمنظر ده كده. تمام. انا كده كفايه عندي. تمام. الخطوه بعد كده اللي هحطه هحط الفلفل عندي. ممكن بقى تحطيه بطريقه عشوائيه بترصصيه يعني زي ما تحبي، يعني التشكيل دوت اذواق بقى، يعني كل واحد بيشكل زي ما هو عايز. احنا اهم حاجه عندنا الخطوات بتاعتنا بتاعت العجينه والصلصه، دول اساس اي بيتزا ناجحه، هي التركات فيها. لكن الحشوات ديت بتبقى حسب، تتاكدي ان انتي بتوزعي في كل حته
من البيتزا بتاعتك. تمام، بس ما بيجيش عند الحروف دي، يعني اكتر حاجه عندي بتبقى في النص. هحط بقى الزيتون ده بقى اوزعه واقيم بقى، يعني انا كده كفايه ولا خلاص. يدي طعم شكل نكهه كده حلوه يعني في البيتزا. وهشكل بس هحط فيها هو نوع اللحوم اللي فيها بس، يعني ممكن احنا كده بنكتفي، فاضل بس احنا نحط الجبن وبس كده. لكن انا يعني ايه، دي هحط معاها حاجه بسيطه كده، سوسيس معايا. احط بالمنظر ده كده برضو، ده بنرصصه بقى على اساس ايه كل قطعه تبقى واخده نصيبها يعني. دي كده بعد ما خلصت الحشو بتاعي زي ما انتوا شايفين. بحط حاجه بسيطه كده بس زي ما انتوا شايفين كده من الجبنه الرومي بس. تمام. لكن الجبنه الموتزاريلا وباقي انواع الجبن ممكن تحطي لو عايزه تحطي برضو مع الجبنه الرومي شيدر، مفيش مشكله، بنحطها في اول ما بنيجي نسوي. لكن في وسط السوا كده طبعا متابعاها. هوريكم برضو الخطوه دي. ونحط الجبنه الموتزاريلا معايا، الميكس اللي انا وريته لكم دوت، بحطه ايه على الوش، وبعد كده بديها بس حاجه بسيطه تحت الشوايه من فوق، بس الجبنه تسيح معايا واطلعها. يعني هي اصلا اوريدي بتكون استوت معايا من تحت، وانا حاطه الجزء البسيط من الجبن فيها. تمام، اللي هو الجبنه الرومي والجبنه الشيدر زي ما قلنا، والباقي بقى اللي هي الموتزاريلا والميكس بقيه الجبن. الموتزاريلا بالتحديد بتتحط بعد ما ابتدي اديها اللون تحت الشوايه، بحيث بس تسيح معايا واطلعها. وبعد ما توصل للخطوه دي انا هبقى اتابع معاكم واوريها لكم بقى شكلها ازاي، فتابعوا معايا وارجع لكم. وده كده الشكل النهائي بتاع البيتزا بتاعتنا، وده اللون اللي انا كنت بقصده، وكنت بقول لكم عايزين يبقى نفس الشكل ده كده، وتاخد نفس اللون يا دوبك، بس الجبن على الوش كده تسيح وتاخد لون خفيف صفار بس كده. وده كده يبقى نهاية الفيديو بتاعي. ان شاء الله يكون عجبكم ونال رضاكم وتعملوها وتبقى احسن من كده، ويكون وصل لكم كل تركايه وكل تفصيله. ويا رب ينول الفيديو عجبكم، واشوفكم مرة تانية على خير. ومتنسوش اللايك والشير وسبسكرايب، والى اللقاء.